ألا يقدر يلم الشمل غير القايد الربان حكيم الراي له نرضى وبه كل العرب يرضون قدر يجمع شمل هذا البلد من سالف الأزمان ولا زالت بلاده بالمكارم قدرها مصيوم بعزمه وحد بلاده ورد بحزمه الطمعان وثبت منهجه بالحق والدستور والقانون سامت به قوافينا ومالت بالقصيد الحان بذكر اسمه تسامت وافصحت عن دره المكنون سمو الوالد القايد نعم زايد بن سلطان. سمو الوالد القايد نعم زايد بن سلطان نعم زايد نعم زايد بذكر اسمه تقر عيون نعم زايد نعم زايد هو اللي شيد البنيان وعلى لسما صرحا تضمه راسخات الكون مواثيقه على العدل شهدت باسم الله الرحمن وراياته على متن السحاب وجانبه مامون على مد النظر مدت يمينه ما يرد انسان ولا ضيفه يرد الله وعنقه بثنا مديون ولا قلت جديد قل جوده ورد العربان صفات الجود له تشهد له كل العرب يدرون مزونه ما تميز من كرمها ضامي وريان اذا هلت تسوق بطيبها ما لا تسوق مزون وإذا للفخر داعي نحن نفخر في الشان وإذا للدار داعي كل منا حاضر وممنون يمين الله متى ما ظل الميدان لا تلقى فعلنا مع بلد باسم الوطن.